الفانتازيا هذه وركوب الخيل هذه الفروسية هذه معركة فينا احنا الجزائريين والتوانسه والمغاربة. الفروسية هذه بديناها ابا عن جد، ورثناها ابا عن جد. الفروسية هذه كما قلت لك مقبل هي تاع جدودنا الله يرحم الشهداء ان شاء الله. وهذا هو، ورانا شادين في التقاليد تاع بلادنا. شاركوا في اي مهرجان، في اي مهرجان يعيطونا نشاركوا فيها، نشاركوا فيها. 1 نوفمبر، 5 juillet، كاش احتفالات تاع الدولة، تاع اصحابنا يدير احتفال نقفوا معاهم، نجيبوا لهم الخير، واقفين معاهم الى بغى 24 ساعة على 24 ساعة ونحافظوا عليهم.